السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم غاية. donc اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفة البسيطة الاقتصادية. كما راكم تشوفون هنا عندي كريات الارز مقرمشين 100%. نشوفوا مع بعض المقادير. donc هنايا عندي على نار زايدة درت اناء تاعي، درت فيه الماء، درت فيه شوية ملح، درت فيه شوية حرور، ودرت الزيت. voilà، donc الزيت على حساب ملعقة كبيرة. donc على نار زايدة رميت هنايا الروز تاعي، يعني كي يغلي لي هذاك الماء نديرو الروز. الروز هنايا على حسب العدد الافراد تاعكم، انا رميت ربع علبة. voilà، donc خليتها تغلي لي حتى هذاك الماء كاع نشف لي كيما راكم تشوفوا، يعني الروز تاعي حتى يعني تضاعف لي القوام تاعه. كي ينشف لي هذاك الروز نديره في كيما هكا في سله اللي يعني كي ان شاء الله يخرج منها الماء، هذيك السلة ندير لها الماء بارد، نخليه de côté يبرد لي. هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما برد لي الروز تاعي قليته مع شوية طوماطيس، يعني تاع الحبة، شوية توم، شوية ملح. كيما راكم تشوفوا خلطت الروز تاعي مع الطوماطيس. وهنايا وجدت la chapelure، كنت déjà يعني موجدتها وكاع. وهنايا عندي حبه بيض. alors حبه بيض درت لها bien sûr شوية ملح. هنايا كيما راكم تشوفوا قعدت ندير في هذاك البيض. bon، البيض خليت منها juste شوية قد يعني مغرف كبيرة، هذا مكان. درت الروز تاعي كيما راكم تشوفوا في اناء باش نخلط غاية. alors درت جوج ملاعق كبار فرينه ونقعد نخلط. bon، هاد le riz انا درته simple، ما درت فيه والو. نتوما تبغوا يعني من الداخل ديروا له الفرماج ولا كفته، يعني كيما تبغوا. المهم نتوما الا درتو par exemple نصف العلبة تاع الروز تاعكم، يعني اذا ضاعفتوا الكمية تاع الروز قعدوا تزيدوا في البيض حتى تتحصلوا على هذوك الكريات. alors هنايا كيما راكم تشوفوا درت كريات يعني يكونوا متماسكين غاية. درت قعدت نرمد فيهم في البيض ورمدتهم في la chapelure و bien sûr قليتهم، يعني كي تقلوهم كتروا لهم الزيت والنار ناقصه وخلوهم يقلوا غاية. voilà، بالنسبة هنايا درت la sauce béchamel، درت نصف ملعقة كبيرة دهان، ملعقة كبيرة فرينه، خلطتهم على نار هادئة، درت الملح، شوية حرور، درت الحليب كيما راكم تشوفوا، ودرت الفرماج، ودرت يعني شوية تاع الزعفران باش نتحصل على لون اصفر. voilà، donc هذه هي. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم، j'espère que تسيوها ومع السلامة.